السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dans الفيديو إن شاء الله نشوفو correction du concours de maths de NSC قنيطرة donc 2020 يعني صحيح مباراة رياضيات المدرسة العليا للكيمياء بقنيطرة 2020. إذا هنا قالك cocher sur la grille des réponses là où les bonnes réponses parmi les propositions A, B, C, D. إذا هنا عندنا دي كيسيون A B C D غنكوشيو على إجابة صحيحة أو لا الأجوبة الصحيحة. إذا هنا مقالش لك غيكون غير جواب صحيح أو لا يقدرو يكونو جوابين صحيح. هنا يقدر يكون واحد صحيح، يقدرو يكونو جوج صحاح، يقدرو يكونو تلت صحاح، يقدرو يكونو ربعة صحاح. إذا حنا معارفينش هنا شحال من كيسيون غتكون صحيح. دونك داكشي علاش قالك هنا كوشي سيغ لا غري دي ريبونس لا ou les réponses parmi les propositions A, B, C, D. Donc شو دابا لا كيسيون 31. Donc هنا قالك soit UN VN 18 numérique défini par U0 égale à 1, UN plus 1 égale UN sur UN plus 2, VN égale UN sur UN plus 1. هنا قالك A قالك واش VN شي سويت جيومتريك أو لك soit N VN égale 1 sur 2 puissance N أو لك soit N approximativement N UN égale 1 sur 2 puissance N plus 1 moins 1 أو la limite quand N tend vers plus infini de UN égale 1. Donc نبداو ب A. دونك كالك في ان واش سويت جيومتريك. إذا خصنا نشوفو في ان بليس ان واش غادي تساوي لينا واحد كي في في ان. دونك في ان بليس ان هي يو ان بليس ان سور يو ان بليس ان دونك بليس ان اللي غتكون هي يو ان سور يو ان بليس دو سور يو ان دونك سور يو ان بليس دو دونك بليس ان اللي غتكون هي UN donc sur UN plus 2 sur UN on a 1 fois UN il y a UN 1 fois 2 il y a 2 donc le tout sur UN plus 2 donc on a تختزل UN plus 2 مع UN plus 2 تبقى لنا غير UN on a sur UN plus UN il y a 2 UN plus 2 donc حنا عندنا VN راهي كما كتلاحظ في ان راهي يو ان سير يو ان بليس ان. دونك باش نحصلو عليها خصنا نديرو هنا نعملو بجوج لتحت. دونك تولي عندنا واحد على جوج مضروبة في يو ان دونك لتحت عملنا بجوج تبقى لنا يو ان بليس ان دونك اللي هي واحد على جوج في ان. وبالتالي في ان جيومتريك دو غيزون كي إيكال ان دومي. دونك لا ريبونس ا صحيحة. نمشيو دابا la réponse B. La couche Vn il y a 1 sur 2 puissance n. Donc Vn, raison d'ILO qui égale 1 demi. Donc Vn égale V0 fois Q puissance n. Qui est égal, donc V0 est U0 sur U0 plus 1 fois 1 demi puissance n. Donc U0 est 1 sur 1 plus 1 fois 1 demi puissance n. Donc il y a 1 sur 2 fois 1 demi puissance n. Donc لاحظ معايا هما عطاونا غير 1 demi puissance n ولكن هنا كاينه 1 demi fois 1 demi puissance n. هادي راه هي 1 demi puissance n plus 1 ماشي هي 1 demi puissance n. بالتالي جواب بي جواب خاطئ. دونك شوف دابا السي قالك واش يو ان هي 1 sur 2 puissance n plus 1 moins 1 نشوفو. دونك حنا عندنا في ان هي يو ان sur UN plus 1. Donc je vais en fonction de n خصنا بعدا UN en fonction de VN. Donc نضربو البسط في المقام تولي عندنا VN fois UN plus VN في واحد. VN في واحد هي VN égal UN. Donc نجيبو UN عند UN تولي VN UN moins UN. نجيبو VN الطرف الآخر تولي moins VN. دونك هنا نعملو ب UN تولي UN عامل لي VN ناقص واحد اللي تساوي موان VN. وبالتالي UN شناهي هي موان VN سير VN موان 1. إلا حيدنا موان غتولي هي VN سير 1 موان VN.
دونك نعوضو بالقيمة اللي كنا لقينا. دونك في ان كنا لقيناها هي هي اللي هنا، هي 1 sur 2 puissance 1 plus 1 sur 1 moins 1 sur 2 puissance n plus 1. دونك هذه المعنى ديالها أن UN. دونك لاحظ معايا 1 sur 2 puissance n plus 1 نحاولو نفكوها، تولي 1 puissance n plus 1 اللي هي 1 sur 2 puissance n plus 1 الكل على واحد ناقص هادي تاهي نفكوها، تولي واحد على 2 أس n زائد واحد. دونك اللي تساوي لينا هي واحد على جوج أس n زائد واحد على الآن نوحدو المقام، تولي 2 أس n زائد واحد ناقص واحد على الكل على 2 أس n زائد واحد. دونك اختزلو 2 أس n زائد واحد مع 2 أس n زائد واحد غتبقى لنا واحد على 2 أس n زائد واحد ناقص واحد، وبالتالي جواب سي جواب صحيح. دابا دي قالك واش ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني دو اي ان ايكال ان. دونك هادي ساهلة، أن عندنا ليميت بلس لانفيني، حنا لقينا أن اي ان راهي واحد على 2 أس ان زائد واحد ناقص واحد. دونك هادي راهي واحد، هنا عندنا 2 راه أكبر من واحد، يعني الليميت ديالها أس ان زائد واحد راهي بلس لانفيني. دونك 1 سور بلس لانفيني موان 1. دونك هادي تخرج لنا هي 1 سور لانفيني اللي هي 0. بالتالي جواب دي جواب خاطئ. شو دابا السؤال الثاني، قالك سوا u1 لا suite numérique du terme général u1 égale l'intégrale de 0 à 1 exponentielle moins nx. donc u1 هي l'intégrale de 0 à 1 exponentielle moins 1x sur 1 plus exponentielle moins x dx. دونك هنا قالك u 0 زائد u 1 هي واحد، اولا u 1 هي واحد ناقص ln واحد زائد او، ولا u 0 هي ln واحد زائد او ناقص ln جوج، ولكن كسوا n appartenant à n étoile u1 plus 1 plus u1 égale 1 moins exponentielle moins 1 sur n. دونك هنا لاحظ معايا أول حاجة نبداو ب u 0 و u 1 نحسبوهم. دونك عندنا u 0، دونك u 0 وهي الانتيغرال دو 0 à 1 من اكسبونونسيال موان 0 في إكس اللي هي اكسبونونسيال 0 اللي هي واحد، على واحد زائد اكسبونونسيال موان إكس دي دو إكس هي كي تيكال. هنا عندنا 1 بليس اكسبونونسيال موان إكس في المقام، عندنا غير واحد في الوسط، يعني هادشي مكيشير لينا لوالو. بالتالي خصنا نحولو هاد اكسبونونسيال موان إكس لواحد على اكسبونونسيال إكس. دونك تولي هي الانتيغرال دو 0 1 sur 1 بليس 1 sur exponentielle x dx هي الانتيغرال دو 0 à 1 دو 1 sur كنا نوحدو المقام تولي او اكس زائد واحد على اكسبونونسيال اكس دي دو اكس اللي هي الانتيغرال دو 0 à 1. دونك نطلعو الاكسبونونسيال الفوق اللي هي او اكس زائد واحد دي دو اكس. دابا نقدرو نديرو أصلية، هنا عندنا او اكس زائد واحد والفوق عندنا او اكس، دونك راهي الانتيغرال دو 0 à 1 او اكس راهي او اكس زائد واحد بريم على او اكس زائد واحد دونك دي دو اكس. دونك الأصلية ديالها اللي كنعرفو راهي ln اكسبونونسيال اكس زائد واحد صفر لواحد. دونك ان نعوضو تولي عندنا ln ديال اكسبونونسيال 0 اللي هي واحد ناقص عفوا ln اكسبونونسيال واحد هي واحد، يعني تبقى ln او زائد واحد ناقص ln نا اكسبونونسيال 0 راهي واحد زائد واحد، دونك هي ln او زائد واحد ناقص ln 2. إذا الجواب سي جواب صحيح. شو دابا الإي واحد، باش نجاوبو على الجواب خصنا نجاوبو على سي و بي. دونك شو الإي واحد، الإي واحد عطينا الانتيغرال من 0 ل 1، هنا خصنا نعوضو ان بواحد، هنا اكسبونونسيال موان ان اكس إلا عوضنا ان بواحد تبقى لنا اكسبونونسيال موان اكس سور 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس دي دو اكس في الانتيغرال من 0 ل 1. دونك لاحظ معايا إلا درنا 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس بريم
هادي كنعرفو عليها راه هي موان اكسبونونسيال موان اكس. حنا هنا عندنا غير اكسبونونسيال موان اكس، يعني خصنا نخرجو واحد الناقص باش متخلقش لينا مشكل. سو ان بلس اكسبونونسيال موان اكس دونك دي دو اكس. دونك هادي هي ناقص كتولي الالان ديال القيمة المطلقة ديال واحد زائد اكسبونونسيال ناقص اكس، دونك من زيرو لواحد. دونك اللي كتساوي دونك الان نعوضو ناقص نعوضو الان ديال واحد زائد اكسبونونسيال موان زان ناقص الان ديال واحد زائد اكسبونونسيال زيرو اللي هي واحد تساوي ناقص. لاحظ معايا هنا اي واحد هما عطينا لينا بهاد الشكل هذا واحد زائد او، يعني معطينش لينا اكسبونونسيال موان زان، عطانا غير او، يعني هاد او موان زان خصنا نحولوها لواحد على او. دونك تولي الان ديال واحد زائد واحد على او ناقص الان ديال اثنان. دونك اللي تساوي ناقص هنا الان هنا نوحدو المقام تولي او زائد واحد على او موان الان دو. هنا تولي ايكال ناقص الان نفكو الان ديال او زائد واحد على او اللي هي الان ديال او زائد واحد ناقص الان او، دونك ناقص الان اثنان تساوي ناقص الان او زائد واحد الان او راهي واحد دونك ناقص واحد ناقص الان او عفوا الان دو. هنا الان ندخلو الناقص عليهم، دونك الا دخلنا عليهم الناقص تولي ناقص الان او زائد واحد هنا زائد واحد ناقص زائد الان جوج. بالتالي جواب بي جواب خاطئ، دونك بي جواب خاطئ. دونك حيت بي عندنا غير ناقص الان او زائد واحد زائد واحد، ولكن هنا الشي اللي خرج لينا زايد عليها واحد الان جوج، بالتالي ماشي بحال بحال. دابا نمشيو لأ، دابا نمشيو لأ. قالك واش او زيرو زائد اي واحد هي واحد، نشوفو نديرو او زيرو زائد اي واحد. دونك او زيرو واش لقيناها؟ واحد معايا او زيرو كنا لقيناها هي الان او زائد واحد ناقص الان اثنان، و اي واحد اش كنا لقيناها هي ناقص الان او زائد واحد زائد واحد زائد الان اثنان. دونك كنا ناقص الان اثنان هادشي مع زائد الان اثنان، الان او زائد واحد هادشي مع ناقص الان او زائد واحد، دونك هادي راه هي واحد. بالتالي جواب ا جواب صحيح. نمشيو دابا للجواب دي. قالك واش يو ان زائد واحد زائد يو ان كتساوي واحد ناقص اكسبونونسيال موان ان سو ان. هنا مهما يكون ان تنتمي لان نجمو. دونك هنا منقدروش نديرو هاديك، منقدروش نجربو يو زيرو زائد يو واحد، حيت هنا قالك مهما يكون ان كينتمي لان نجمو. كون قالنا غير ان غنجربو بعدا يو زيرو زائد يو واحد نشوفوها بعدا واش كتحقق لنا داكشي ولا لا، علاش ندوزو ليو ان بليس ان زائد يو ان. دونك دابا نشوفو كنا عندنا يو ان بليس ان بليس يو ان. لاحظ معايا هي الانتيغرال ديال زيرو يو ان بليس ان، يعني ان خصنا نعوضوها بان زائد واحد باش نضربو في اكس اكسبونسيال موان اكس دي اكس زائد الانتيغرال دو زيرو ان يو ان اللي هي اكسبونسيال موان ان اكس سو ان بليس اكسبونسيال موان اكس دي دو اكس. دونك هادو بجوج نجمعوهم في انتيغرال واحد يولي هو الانتيغرال ديال زيرو اكسبونسيال. دونك نفكو هادو تولي موان ان اكس موان زان اكس اللي هي موان اكس سو ان بليس اكسبونسيال موان اكس بليس اكسبونسيال موان ان اكس سو ان بليس اكسبونسيال موان اكس. دونك هادشي كامل دي دو اكس انتيغرال دو زيرو ا ان. دونك حنا عندنا هنا اكسبونسيال موان ان اكس نعملو بها اكسبونسيال موان ان اكس نعملو بها عندنا نفس المقام تولي هي هنا اكسبونسيال موان ان اكس مضروبة في اكسبونسيال موان اكس، وفي الثانية اكسبونسيال موان ان اكس في واحد. دونك على اكسبونسيال موان اكس بليس ان دي دو اكس.
الآن نختزلو إكسبونسيال موان إكس بلس أن إكسبونس موان إكس بلس أن بقى لنا غير الانتجرال دو زيرو أن ديال إكسبونسيال موان أن إكس دي دو إكس دونك لي هي هادي راه هي موان زان سو أن إكسبونسيال موان أن إكس زيرو أ أن دونك هنا موان زان سور أن نعوضو تبقى لنا إكسبونسيال ناقص أن في واحد لي هي ناقص أن هنا إكسبونسيال زيرو لي هي واحد دونك حنا كي خصنا نقارنوه مع هادي وبالتالي خصنا نهبطو ان دونك ندخلو ناقص كتولي هي ناقص إكسبونسيال موان ان زائد واحد على ان بالتالي كتساوي لينا داكشي اللي عطاونا هنا بالتالي جواب دي جواب صحيح. نمشيو دابا السؤال رقم 33 ديك سوا u n v1 de suite défini par u0 égale 3 u1 plus 1 égale u1 au carré plus 4 sur 2 un vn égale un moins 2 sur un plus 2 donc هنا قالك a que soit n appartenant à 1 قالك un inférieur ou égal à 2 ou la supérieur à 2 ou la c قالك vn plus 1 égale vn au carré ou la d قالك vn égale v0 puissance 2n نشوف نبداو ب a قالك واش un inférieur ou égal 2 يعني ديما شوفوا par exemple هنا par exemple إلا هنا قالك كيلك سوا ان ابارتونون ان يعني إلا خدينا غير u0 عندنا u0 égal 3 دونك 3 راه supérieur à 2 ماشي inférieur ou égal à 2 وبالتالي a خاطئة دونك بكل بساطة نمشيو دابا b قالك u1 supérieur à 2 غادي نشوفو شفنا u0 égal 3 راه supérieur à 2 نشوفو دابا u1 دونك u1 راه هي u0 au carré plus 4 sur 2 u0 égal donc u0 راه هي 3 au carré plus 4 sur 2 fois 3 دونك 3 أس 2 هي 9 زائد 4 هي 13 على 6 دونك 13 sur 6 supérieur à 2 دونك إلا u0 supérieur à 2 u1 supérieur à 2 إذا نشوفو par récurrence يعني بالترجع نشوفو واش غيكون عندنا u1 supérieur à 2 donc supposons que un supérieur strictement à 2 نشوفو et montrons que un plus 1 supérieur à 2 donc شوفو هادي صحيحة ولا لا donc عندنا un supérieur à 2 نشوفو دابا un plus 1 moins 2 égale un au carré plus 4 sur 2 un moins 2 donc وحدو المقام تولي عندنا un au carré plus 4 moins 2 fois 2 اللي هي 4 un donc sur 2 un donc هادي راه إيدونتيتي متطابقة هامة اللي هي un ناقص 2 كل أس 2 على 2 un دونك هنا عندنا un ناقص 2 أس 2 هنا عندنا أس 2 يعني غتكون أكبر من الصفر حيتاش ان أكبر قطعا من 2 اللي فشارنا هنا عندنا 2 ان دونك عندنا ان سوبيريور 0 دونك 2 ان سوبيريور 0 دونك هادشي كامل غيكون سوبيريور 0 بالتالي ان بلس 1 سوبيريور 2 الوغ غنستنتجو ان ان سوبيريور 2 وبالتالي بي صحيحة. شو دابا السي قالك واش في ان بلس 1 ايكال في ان au carré نشوفو نحسبو في ان بلس 1 دونك عندنا في ان بلس 1 تيغال ان بلس 1 موان 2 سور ان بلس 1 بلس 2 تيغال دونك ان بلس 1 موان 2 راه عندنا راه حسبناها اللي لقيناها هي ان موان 2 au carré sur 2 un donc un plus 1 plus 2 raya un au carré plus 4 sur 2 un donc plus 2 qui est égal
دونك دائما تبقى عندنا UN موان دو أو كاري سور دو UN. دونك على هادشي كامل اللي هو UN بويسونس دو بليس 4 بليس 4 UN سور دو UN. دونك اختزلو دو UN مع دو UN، دونك كتبقى عندنا UN موان دو أو كاري على هنا تاني لتحت تبقى لنا متطابقة هانا UN أو كاري بليس 4 بليس 4 UN راه هي UN بليس 2 لو تو أو كاري. دونك وهادي راه نقدرو نجمعوهم بجوج في أس واحد اللي هو UN موان 2 سور UN بليس 2 لو تو أو كاري، وهادي راه هي VN أو كاري، وبالتالي جواب سي جواب صحيح. دونك شوف دابا لدي قالك كي سوا ان ابارتونون ان في ان ايكال في 0 بويسونس 12. دونك هنا الى لاحظنا نحسبو هنا غنلقاو في ان هي في 0 او كاري بحساب القاعدة اللي في السؤال سي. غنلقاو ان في 2 راه هي في ان او كاري، و في ان قلنا راه هي في 0 او كاري، دونك هادشي كامل او كاري اللي هي في 0 بويسونس 4. نمشيو دابا ل في 3. في 3 غنلقاو هي في 2 او كاري، دونك في 2 او كاري في 2 لقيناها هي في 0 بويسونس 4، دونك كل أس 2، دونك اللي هي في 0 بويسونس 8. نفس الشكل في 4 غتلقاها هي في 3 بويسونس 2 اللي هي في 0 بويسونس 8، دونك كل بويسونس 2 اللي هي في 0 بويسونس 16. وبالتالي اش كيوقع؟ دونك بالتالي غنلقاو دائما نلقاو في ان راه هي في 0 بويسونس، هنا باش كنقولو مثلا في ان هي في 0 بويسونس 2 يعني في 0 بويسونس 2 بويسونس 1، باش كنقولو في 2 راه هي في 0 بويسونس 4 يعني ان في 2 هي في 0 بويسونس 2 دونك بويسونس 2، باش كنقولو في 3 هي في 0 بويسونس 8 شناهي راه هي 2 بويسونس 3، باش كنقولو في 4 هي في 0 بويسونس 16 شناهي راه هي 2 بويسونس 4. دونك دائما كتكون عندنا 2 بويسونس ان، دونك في ان هي في 0 بويسونس 2 بويسونس ان. دونك ماشي هادشي اللي عطاونا حنا في الجواب دي عطاونا 2 في ان، دونك خطأ. تكون كانت في ان هي في 0 أس 2 ان يعني خص تكون مثلا في 3 خصها تكون هي في 0 أس 2 في 3 اللي هي في 0 أس 6، دونك وهادي خطأ حيت حنا لقينا ان في 3 هي في 0 أس 8، دونك 2 أس 3 ماشي 2 في 3، بالتالي دي جواب خاطئ.